الشيف عز الدين. اليوم جايب لكم ان بلا سبيسيال من ناحيه الزانغريدو ديالو عاوتاني ديما الجديد، وكنبدلو وكنوعو على حسب الطلبات ديال الناس اللي كيجيو عندنا. اليوم عندنا اللسان ديال البوف، لا لونغ دو بوف. هادي نورمالمون غسيل زوينه. قبل ما نبدا نقدم لكم المقادير ديالي، كنفكركم ما تنساوش ديروا الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجي، ابوني، ميت جيم، ميرسي بوكو. نكملوا الوصفه ديالنا. لا لونغ دو بوف على حسب لي بياس اللي كتلقاو في المارشي، سا ديبون. تلقاو 1 كيلو 500 غرام على حسب داكشي كيف في المارشي. كنحتاجو 3 فeuilles de laurier، 3 قص ناموسه، quelques feuilles زعترة، un peu du thym, un bouquet garni persil, coriandre. تقدروا تكون avoir un peu de céleri, un peu de poireau على حسب شنو عندكم في المارشي. نحتاجو 2 oignons, une piquée comme ça avec les clous de girolles، بصح بحال هكا مدقوقه بقرنفل. une autre coupée à cette manière là، وحده بحال هكا بهاد الطريقه مقطعه. 3 carottes coupées grossièrement. انا وليت كنخلي بلابو ديالهم حيت لابو سي لا ويا بلوس دو فيتامين نورمالمون، حتى دابا بعد الطياب ما بقاش محتاج يعني سا سي ريان يبليشي ولا نقشرو ولا شي حاجه. انا نغسلو مزيان ونديرو 3 carottes comme ça coupées de cette manière. 3 gousses d'ail، voilà 3 gousses d'ail، 3 الثومات. المرق ديال البوف فون دو فو. بالنسبه لاصوص اللي اختاريت اليوم، اختاريت واحد اون صوص بيكونت او كورنيشون و جوست صوص طوماط. من بعد نتوما ندير 2 صوص، ومن بعد نتوما اختاروا اللي عجباتكم. كنحتاجو كونسونطري طوماط، معلقه ديال شويه الهريسه. اللي عندكم الطباسكو من الاحسن، حيت انا ما عنديش طباسكو، استعملت هادي ولا ديك لاصوص شينواز حاره. ان بتي كولي طوماط كوم سا، واحد 400 غرام دي كورنيشون. من بعد نوريكم الطريقه ديال التقطاع ديالهم. و كوريون بيرسيل هاشي. ونحتاجو غير السيل، بوابغ، اون باسين دو كوم سا. نتمنى من الله تكون المقادير شرحتها مزيان. نبداو على بركه الله. نشعلو العافيه ديالنا. كناخدو لو فون ديالنا كنديرو في الماء، المرق ديال البوف. تقدروا ديرو كنور ولا اي برودوي اخر، كنور ديال الزغرير. كما الطريقه هذه كديروا الاول، يعني طريقه سهله جدا، يعني بحال غتسلقوا اللسان ولكن غير تيطيح بالمرق. نحطو اللسان ديالنا هو لي كيور اون فابور و دوز ان بويون بليتو. نديرو البوكي غاني ديالنا، مرقه سيدنا موسى، شويه تان اللي عنده سي دو تان بون سي ميو. لي زونيون ديالنا بصله نحطوها بالطريقه هذه. الوصفه هذه غتعجبكم بزاف لانها سهله، ولكن الاختيار في الغارنيتور، يعني الطريقه ديال الطياب ديالها هادو بحال هكا. اليوم غنقدمها لكم دي سباغيتي. تقدروا تاخذوها بلا بيغي ب اي حاجه. كما لاحظتوا درنا لي كاروط، الثومه، لي زونيون، البيرسيل، الثومه ديالنا. كنديرو 3 petites cuillères de sel، deux petites cuillères de poivre. كنسدو عليه ونرجعو لكم دابا الساعة المكادة بإذن الله. السلام عليكم. رجعنا لكم بعد ساعة ونص بالضبط. حيت اللسان كان كبير شوية، طلب بزاف ديال الوقت ديال الطياب كما كتلاحظوا معايا.
هو وجبه بالطريقه هذه. نطفوا العافيه ديالنا، نهزوه، كنحطو هنا، نخليه يبرد شويه. فوالا كما كتلاحظوا هو طيب. غنديرو راسو غير لاصوص باش نربحو الوقت شويه، نصفيوها كالعاده كما كتلاحظوا. كما قلت لكم هاد لي كاروط وهادشي كلشي كنخص باش مكنبقاوش مستعملينه باش كنبنى المرق ديالنا لاصوص. نعاودو نرجعو للعافية ديالنا ونخليو شوية واحد 15 مينيت ما بين نكملو القيا ديال اللسان ديالنا. فوالا طريقة القي ديال اللسان ديالنا نتوما تلاحظوا جدا كتبقى تمشي بوحدها معاه. شدها ما سخون، باقي شويه سخون. كما كتلاحظوا تحيد بوحدها. كما لاحظتوا معنا كنطويو اللسان ديالنا، كنحيدو هاد لابو غوتير توت لابو طور بلونش كوم سا. Voilà, la langue elle est presque prête. Si vous voulez que ce soit plus cuite, vous rajoutez un petit peu, sinon il est parfait comme ça. الناس بعض المرات يقدروا يديروا هذا غير مع شويه ان بو دو سيل ان بو دو كيما بحال المبخر كيجي لذيذ. حط الخبز طبوط ولا كتحطوا رقيق. سخون تخرجوا ولا فوالا. شفت الحابزه شفت الربيع بحال هكا. غنخدمو لاصوص ديالنا. فوالا ها لاصوص ديالنا بدات كتغلي بحال الطريقه هذه. باش تربح شويه الوقت لاصوص خاصها تريدوها مازال، ولكن الانسان اللي ما عندوش الوقت وبغا يربح الوقت كيدير شويه مايزينا شويه الماء تعقد لهم لاصوص شويه.
في هذه المرحله كدوز الزربه. يطبخ على خطوه. نديرو لاطوماط ديالنا، تغدوق الملحه والبزار ديالكم كنخلطو. خليوه يطبخ واحد شويه. نزيدو كونسونطري الطوماط ديالنا، يعني هاد لاصوص هادي تقدروا البويون ديجا جديد. كما كتلاحظوا راه بديت تشد دابا. نرجع لكم بعد 15 دقيقة. هي لاصوص ديالنا وجدات، كما كتلاحظوا دابا بهذا الشكل هذا، شويه خضرا ان بو lié. Comme je vous ai déjà dit, on va faire deux sauces séparées. Une juste le jus de cuisson de la langue, المرق ديال اللسان باش طيبناه، زدنا ليه شويه ديال النشا مايزينا، كونسونطري الطوماط، شويه ديال الجو طوماط ولا طوماط كونكاسي اللي عندكم. هذا كنستعملو فيه غير الصبر ومعدنوس، مكيبغيش الحر زاليه السان. ونكملو لاصوص ديالنا الثانيه. هنا غنديرو لي كورنيشون ديالنا اللي قطعناهم طريقات صغار بهذا الشكل هذا. نديرو على حسب، باش يجي حار شويه زيد فيه، بغيتي يجي غير بيكون، غير هاديك النسمه. هذا كيبقى اختياري انت واللي بغيتي، تدير بزاف دير بزاف، بغيتي دير شويه شويه. نحركو نديرو لا كوريون بالبيرسيل ديالنا. وها لاصوص ديالنا واجده. ارجع لكم من جديد، نتمنى من الله يكون هذا الطبق تجربوه ويعجبكم. كما كتلاحظوا لسان طيبه الطريقه هذه بحال المبخر، هو غير وطيف بويون سلوق كما نقولوا بالاعشاب ديالو. سباغيتي هادو لي دو صوص، هذه العاديه وهذه اللي بيكونت فيها الكورنيشون ديالها. نوريكم الطريقه ديال التحضير ديالو والدريساج ديالو. اذا ما انا كيعجبني الحار شويه. نتمنى من الله يكون عجبكم الطبق هذا، جربوه. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بارطاجي، abonnez, faire j'aime. Si vous n'avez pas compris quelque chose,
contactez-moi sur mon compte, sur ma chaîne YouTube. Je vous envoie les informations nécessaires. Merci beaucoup et bonne fin de soirée.